وعشا الخوت، معكم البوكا. فيديو جديد، vlog جديد. اخوتي، اليوم غنمشيو لواحد الجزيرة مشهورة هنا في الفلبين اللي فيها واحد البحر كنعتبره انقى بحر عمت فيه في الحياة ديالي. غادي تكتشفوا معايا ال plan اللي طرا فيه، وغادي تكتشفوا معايا اهم حاجة هو الاثمنه، كيفاش داير هذا البحر، كيفاش غادي دير حتى تمشي ليه. وبقاو معايا حتى تكملوا الفيديو، لان غطرا واحد ال plan كيف ما الفيديو اللي فات اللي مشى ليا فيه التليفون، حتى هذا النهار هذا طرا ليا فيه واحد ال plan خايب. في البداية ديال الفيديو غتلاحظوا معايا باللي ال motivation ما كانش، لانني يلاه جاي من الكوميساريه، درت déclaration للتليفون اللي مشى ليا. اللي ما شافش الفيديو هو ال description ولا غنخليه هنايا. ولكن من بعد بدات ال motivation وبدا الرواج، التوطيات، كلشي كيف العاده، بحال شي حاجة ما طراتش. وانا ما على باليش انني اليوم غنفقد حاجة مهمة في السفر ديالي. الحال المهم ما غنعاودش لكم التالي. يلا نبداو الفيديو اخوتي. دابا غنمشيو سوميلي Island، جزيرة جميلة معروفة هنا في اوسلو. غاديين كيفاش غادي نوصل بعدا؟ غاديين VIP، مستمتعين مولعين في الطوموبيل وحدانا، واخا حنا ماشي ديال ال VIP، ديال ال VIP حنا. راه وصلنا شي تسمى المرسى ديالو. نكتبو السميات ديالنا. ان شاء الله جزيرة سوميلون Island، سوميلون Island، ها هي شفتوها. ناضية ديال بصح، ناضية ديال بصح. المهم خلصنا تقريبا 1700 يا ال aller وال retour. المهم اللعيبات كاملين شخور 1700، غادي تكون 300 درهم، 150 درهم الواحد. صافي ريحت هنا. Good afternoon. So before we are going to the island, we have a short briefing first regarding the Sumilon Sandbar. So if you need something at the island, if you have any concerns, just call the attention of the duty coast guard, lifeguards, and the BOCA personnel. Then you can bring food and drinks because in the island there is no store, no shop, no restaurant. So just bring something to eat and something to drink. Then you can go there only on the public areas, the white sand and the marine sanctuary. So it's located here. So in this resort, it's a private property, so you are not allowed to enter on this area. Then if you want to go snorkeling here at the marine sanctuary, so just inform the guides at the island because they are the one to assist you going here, and you have to pay for the guides. So regarding on the payments, just ask them there at the island as well. If you want to rent goggles, you can rent there downstairs, 100 pesos. I have Much better. Then, if you have a drone, that is not allowed also on the island unless you have a municipal permit. Then you will be riding an orange boat going there and going back. So anytime, if you're decided to return back here, so just inform our staffs at the island who's wearing orange shirt like this, so that they will be the ones to coordinate the boat and you will be picked up immediately. Then please wear life vest also because it's mandatory of the Coast Guard. And always remember, don't ride any other color of the boat, just the orange one. Orange. So that's all. Thank you. Thank you. شي جماعي على غفلة، هاد ال plan كامل الكاميرا ما مشارجياش، ولكن ماشي مشكل. كاين واحد ال power bank دير لها واحد التخربيقه باش تيسر. So this is our boat, the orange color. Okay. Thank you. نمشيو ال boat ديالنا. ها هو. الله يونس. الجزيرة ما بعيداش بزاف، هي هذه اللي مورايا، ما بعيداش بزاف. المهم نمشيو نكتشفوا ال plan كيفاش دار كلشي. تقريبا شي 140 درهم، 150 درهم للواحد. ها نحن في ال bateau ديالنا اللي غيدينا سيمولون، سيمولون ياك؟ سوميلون، سوميلون، سوميلون Island. غنمشيو ليها غنحرروها، فيها شي مرتزقة باش نحيدو علينا، كاين شي ذهب وشي لعيبات في تحت الماء غنجبدوهم. انا ويونس نكونوا هانيين اليوم غنحرروها. واللي دوا شنو هو؟ ياكل الدواء. شوف بغاو يكعيونا هادو. حنا في طريقنا الجزيرة، صراحة ما بعيداش بزاف، باش كتسحبوا شي بعيدة. المهم يا سلام. ما ديوش على هذا ال plan هذا، راه هو باش مشارجي ال GoPro، سوقوش فيه بزاف. المهم الطبيعة هي مورانا، الطبيعة ربيعه، الجزيرة هي احنا غاديين ليها، مستمتعين بالطبيعة وبهاد الاشياء الجميله. اللهم بارك على هذه الدوله، الشيء اللي عطاهم الله رهيب، صراحة رهيب. جابونا لهنا غير انا والسلطي، والجزيرة غادي ليها انا والسلطي وواحد جوج الناس. المهم هو واحد مورايا والاخر هو مورايا، واللي باقي راه staff. اجرت هادي private. غادي بوحدك السلطي بهاد ديال الجمال ديال الجزيرة بدات كتبان من هنايا. اسمح لي، عاوتاني بدينا كندخلو مع الادغال الفلبينيه، بدينا كندخلو مع الادغال الفلبينيه. خذ معايا، شوف شوف هاد الماء هذا. شوف هاد الماء هذا كيفاش غادي، شوف الماء كيفاش غادي. غلا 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 غلا. تشاخ بشاخ على الطبيعة ربيعة. بشاخ بشاخ بشاخ. انا مصدوم، انا مصدوم، ما نقدرش ندوي، ما نقدرش نتسنى تسنى. راه نحن في سوميلون Island، معكم بوكا، فيديو جديد. قرعة الماء ما نساوهاش، هادشي اللي بقى لنا من الماء غادي نعيشوا في هاد الجزيرة غنخربقوها. الجهد كاين، motivation فين ما كان شي مصيبة كاينه اليوم ان شاء الله. شوف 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 اوليمان، هادي هي اوليمان. motivation فين ما كان شي مصيبة كاينه اليوم ان شاء الله. شوف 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 اوليمان، هادي هي اوليمان. غنغطسو دابا على المرجان. شوف اول نزله غنزل نشوف بها الماء، غتكونوا معايا فيها، ما يمكنش ننزل بلا بكم اخوتي. شوف شوف اسمع، والله تنقاد الكاميرا مزيان، والله الا اول نزله صوتيت واحد الصوتية ولكن ما حليتش عينيا ما والو. دابا ركبت النضاضر وغنزل باش نشوف هاد العجب هذا. الماء بعدا سخون، الماء سخون. تسنى والله تنزل انا وياكم، واحد جوج ثلاثة. وش هويت وش هويت. شوف غندخل تنقرب تنمشي لهذاك الماء، داك الخيل، ماشي داك الماء الخايب زعما، داك الماء البعيد. عاد نرجع والله. شوف قربت تولعوا معايا، واحد جوج ثلاثة. عرفتي كي كتبان HD من اللي طلع عليا طلع عليا. غنقول لكم واحد العطيره، هو ما يبيش يقولوا ولكن غيقولوا لكم صحة. اجي شوف الصولدات، والله ما نكذبوا عليهم، هما غاديين معنا في هاد السفيره هادي. نقول لكم واحد والله الا شهمني الصولدي في هاد السفيره، نقول لكم باش شهمني، والله ما كان كيعرف يعوم. والله الا في 2019 والله ما كان كيعرف يعوم، تلحو في البحر يهود. والله الا دابا ولا كيعرف يعوم بالله. وعطيرة فليه زعما راه باش تكون كدير واحد ما كديرش واحد الحاجة وتولي كتعلم ليها. والله الا احترامات لك اخويا الصوفي، احترامات لك. ابي ضرب شي تزاعه واحد قرب الا بحال الحجرة. واحد النهار مشينا la piscine والله ما عام بحال جالسة في واحد القنت وتنقول واه ما كان، قال لي لا راه ما تنعرفش نعوم. ودابا تيدرع وتيسكاباندري، سكاباندري هذا كلمة صويرية، تيغطاس وكاع غير الصوتيات هما اللي مازال ما ورانيش. راه خاصك ضروري دير l'objectif l'objectif. والله الا زعما الا respect ليه، حيت العومان باش نكونوا واضحين ما تعرفش العومان. ما تعلمتيش تعوم راه صعيب تعلم ليه، تتخاف، راه عرفتي واحد الخلعه. حنا راه عاونا هذيك الزعامه ديال الصغار وداك الشيء هي اللي عاونتنا باش فهمتي من النهار الاول، نهار عقلت انا كنعرف نعوم. كنقلبوا على شي بلاصة تكون واعرة ديال الغطس، واعرة. حيت الواعره ماشي زعما صافية ولا يكون فيها ال décoration، فيها الحجر شي لعيبه. بان لي هذا كيدير snorkeling هنايا ياك، وبان لي جر هاد ال clients هادو، وبان لي دخلهم لواحد البلاصة غنمشيو ندخلوا ليها نقلبوا فيها واش فيها ميت. يلاه يلاه. ولكن راه الماء راه اوليمان الماء سخون وصافي لواحد الدرجة ما كتصورش. تم احتلال هذه الجزيرة بسلام، بدون جرحى وبدون ضحايا. Hello vlog, welcome to my guys. I'm here in Sumilon Island. Come with us, my friend. Thank you brother. هادو هما ال guide ديال هنايا اللي جينا معاهم. Thank you guys، thank you. هادو هما اللي جينا معاهم. المهم الامور جميلة. دابا غنمشيو نكتشفوا الجزيرة، كاين فيها واحد الجياب privé، كاينه ما عرفتش واش كاملة privé ولا. المهم حنا غنطلعوا نشوفوا اللي دراو علينا هو هذاك، ما جراوش عندنا نمشيو نجيبو شي دور. عرفتونا حنايا ديال هادشي. الجزيرة من الفوق. Tanang klasis taga, tanang klasis pukot, napait pa mo. Ko, kamu lagi bubu na eh. Ha? Bubu na anay kamu na. لا ما كاين والو، سير. كاين اللي يهضر معاك البوك هذا، سير كمل. شوف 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 شوف، هاد الجهة فيها واحد الصفاوة من عالم آخر. خلو ال matériel ديالنا هنا. هذا البابار اش كيدير هاد البلاصة هادي؟ شوف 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 كيدير، شوف سادينها هما، ما يمكنش. حشومة حشومة، ما عيط تا واحد، ما عيط تا واحد، ما عيط تا شي واحد. ما عرفتش هنا واش غارق ولا لا. هنا ما عرفتش واش غارق ولا لا. خفت لا نتصوطا نجيبها في راسي، ولكن تسنى دابا راه الا تصوطيت منين غنطلع؟ يلا الدراري يلا عيطوا لنا، قال لي يلا نمشيو. حيت الا ما عيطوا لنا ما غاديش نمشيو. او سميتو الجزيرة كتسد، ما تبقاش محلولة النهار كامل. تلاقينا مع واحد الدري هنايا عنده الدرون. في الاول هما الصراحة قالوا لينا بلي الا عندكم شي درون ولا شي حاجة راه interdit في هاد البلاصه. صافي مشينا سولناه، قال لنا راه vrai interdit، ما خلونيش نطيرها وكذا كذا. صافي غادي نمشيو من الجزيره. حنا هما اخر وحدين غادي نمشيو من الجزيره. صراحة جزيرة واعرة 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 ديال بصح. حضروا عليا انا لحقوني بحال هادشي. حضروا عليا الا عطاوني بحال هادشي ولا شدي شي واحد كنحس بحال شي واحد حقر عليا، عرفتي ديك ديال تسير طلق مني، مش كادري انا التزير التزير مش كادري انا، راه ماشي سائل. الجزيرة ديالنا هي هادي اللي حلينا قبيلة، هي شي حوت بدا تينقص هكا تيديرها شديناه اما طلعوا الفوق. دائما مع البوكا البلبالة، سنة مع نفعل البلبالة. في هاد اللحظة هادي كانت صوتة الخيال، صوتي لقيت الماء صافي ديال بصح. فاش بقيت كنعوم كنسكابندري كيف ما تنقول لكم ديما، هو تلقيت الطبيعة ناضية. قلت لي يونس عطيني ال GoPro نصور تحت الماء، نهز لكم GoPro تشوفوها، ها هي هادي. اشنو طرا ليا داك النهار، كانت مديشارجيه ليا وديت معايا ال power bank وكنت كنشارجيها من هاد اللعيبة، كنشارجيها من ال power bank لهنايا، وبقات ديما بحال هكا. يونس هو اللي كان كيصورني. فاش هود لقيت الماء صافي قلت ليه عطيها ليا، فاش بيسدها ما سدهاش مزيان، دار لها غير بحال هكا، عطاها ليا سكابندريت. نازل كنشوف في l'écran ديالها كنتصدم، تيبان بحال ديك التشاش، جا واحد التشاش فيها. صافي قلت راه شي حاجة طرات، طلعت وهي الطفاليه. فاش حليتها تخيلوا معايا، حليتها درت بحال هكا، تخوى بزاف ديال الماء. صافي باقا فيها الريحة ديال البحر، الريحة ديال البحر باقا فيها. المهم طلعت قلت راه غادي تقدر تخدم ولا شي لعيبة بحال هكا، dommage ما خدماتش لحد الساعة، ما عمرها خدمات. انا الصراحة دوزت دابا 3 ديال ال GoPro وات، هذه هي الرابعة اللي كنصور لكم بها كاملين، ما كنتش كندير لهم ال cercle اللي كيحميهم من الماء، لا 7 8 هذه 9، هذه 9 حتى هي ما كنتش كندير لها ال cercle، ولكن هذه شريتها غالية ديال بصح، غادي نولي ندير لها ال cercle اي مرة عامت غنحاول ندير لها ال cercle، لان فهمتي هي اللي عندي دابا لحد الساعة، هي اللي بقات عندي. التليفون مشى، كاميرا ال GoPro 9 مشات، كاميرا اللي déjà عندي حتى هي ما بقاتش كتعجبني ولات فيها شي ضبابه كثيرة. المهم بحال كنحس بها بتخسر. هذه اللي كنصور بها هي راس مالي. صافي التصاويره الجاية ان شاء الله غادي نديها معايا، غتكتشفوها معايا، غتشوفوا ال qualité ديالها انها ناضيه ان شاء الله. خوتي وصلنا للنهاية ديال الفيديو، طلعوا ليا فريوسكم، وهذه راه نعلقها في شي قند بحال هكا نهار قاد شي setup ناضي غنعلقها في شي قند هي والكاميرا ولا شي لعيبة بحال هكا. طلعوا خوتي، peace ليكم.